ها نوضي تنوض خايتي ساعفي ذوك القويمات. ها عارفه السخانه وكي عارفه. شتي بنت هذه الحية اللي راهي قدامك، ها حوايجك طايبه على الشمعة، اللحم طايب زبدة، وتقولي غير درنا فيه قطرة تاع الماء. حاسبيني اللي حاسبك يا البنه لا سكر وعسل. سمي لي بسم الله، زيدي صلي وسلمي على رسول الله، ديري لي النية في خيمتي وتقدميها بالتمه بالعين اليمنى اللي صراحة انا ما نحملهاش وما تبغيني ما نبغيهاش. هذه هي. روحي جيبي ذاك الطاجين تاع الطين، تاع الحراير، هذا من سوى الحراير بالطين. شتي ديري واحد شوية تاع زيت. الله يرضى عليك بنت هاكا هكا نبغيك. ديري فيه واحد شوية تاع الزيت وروحي للبصله، عندك زوج بصلات متوسطين ديريهم جناحتين. هذه هي، فركتيهم هما الاولى. المرصاوة تاع اللحم اللي كتب الله هو المقدور. هذه هي. زيدي لحقي لهم واحد الكمشه هكا تاع جلبانه زينة مغسوله. هذه هي. حبيبه تاع الطوماطيش خيتي رود رود، وفتاته تاع الملح، راس الحانوت، الفلفل العكري، على راس المغرف كركم، على راس المغرف خيتي كيسموه ذاك، قولي ذاك الاصفر اللي صفر لهم الوجوه ذوك العديانه بالطماطم الفوالي. حواجه قولي تي معايا، خليه راح الزعفران اوجع. بنيه بتما وغطي عليها وبوضويو. سمعي الفورنو يليق على بوضوي وطيبيها. العسل والسكر راه بين يديك، تربحي تربح خايتي، راهي خضرة موراك وقدامك ان شاء الله.